للقاهرة لون واحد. يا ابو ثلاثة يا ابو ثلاثة سهر الليل يا ابو ثلاثة. يا رجاله عاملين ايه؟ ايه الاخبار؟ تمام الحمد لله. اللي يشوفك دلوقتي ما يشوفكش يوم الاثنين بعد ماتش بيراميدز. خلينا نرحب بصاحب المكان. حبيبي اول حلقه معانا. انا معاكم اساسا ومناسبه حلوه وشه حلو علينا. ما بيطلعش الا في الاعياد. على الحلقه قبل الماتش الراجل كان واثق الفوز. الايام اللي فاتت كان الاهلي مش ولا بد، عشان كده ما كنتش بطلع. طيب احنا عندنا الاهلي وده موال كبير، وهناخد شامبيونز ليج واعظم ماتش في التاريخ. شامبيونز ليج سيمي فاينال بايرن وبيجي. تمام، بس يعني نبدا بالاهلي. ابدا. حابب نبدا بالماتش؟ اتفضلوا انتوا، انا مش دعوه بالحوارات دي. انا لا اخش معاك دي. مش هتخش معايا دي. هتخش اتكلم معاك. بص ابتدي بيراميدز بس عشان الاسبوع ابتدى بطريقه مش كويسه. اهدى انت. انا ماليش فيها خلاص. عايزين خليها ختامها مسك ونبدا ما انا قلت لا انا اقول لك، نبدا بماتش الزمالك ولا نبدا من اول موسم من كاس العالم بقى وغلطات الاداره والكلام ده؟ لا هو احنا نبداها من الاول خالص. ليه احنا وصلنا للمرحله دي؟ سيبك من ماتش النهارده. ماتش النهارده انا حاسس اللي هو يعني ماتش حصل زي ماتش وادي دجله كده بالظبط. احنا لعبنا ماتشين 2 في الموسم بس. بالظبط. هو ماتش وادي دجله وماتش الاهلي والزمالك عشان الجمهور اللي واقف بس هنا موجود. بالظبط. اللعيبه بس خايفه من الجمهور، لكن اللي حصل من بعد كاس العالم للانديه او في ديورنج او جوه كاس العالم للانديه، اعتقد دي قراراته او ده اللي حصل دلوقتي حصل في الفتره دي. فنتكلم ساعتها، نتكلم من اول خالص. طيب يعني انا بالنسبه لي شايف الموضوع بادئ من اول ماتش الانسحاب، ويمكن قبل كده كمان، لان شخصيه الاهلي في الملعب اللعيبه بتستمد شخصيتها، بتجيب شخصيتها من المدرب ومن الاداره. انت مؤخرا يعني انا مش هقول بقى زي ما الناس بتطلع بتقول افشل مجلس اداره والكلام ده كله، لان المجلس ده ليه انجازات وجاب بطولات افريقيا بعد ما كانت غايبه حاجات كتير، ودوري حاجات كتير، بس ده اسوأ مجلس اداره ضيع هيبه الاهلي. انت بتخش في صراعات مع اتحاد الكوره وتطلع بيانات، احنا نادي بقينا بنطلع بيانات بس ما بنعملش حاجه، وفي الاخر الموضوع بيتقفل، ما تاخدش حق. انسحبت السنه اللي فاتت وقلت السنه بثبت موقف والحكام ومش الحكام. عملت ايه؟ طب ما الحكام ظلمتك في ماتش سيراميكا. واي حد يقول ان احنا ما اتظلمناش، انا ممكن اعيد تاني اللي انا قلته في فيديوهات من فاتوا، بس ملوش لازمه نقعد نعمل تيت. لا وبرده برجع موضوع الاداره. احنا كم مره شفنا الاداره بتغير اعضاء المجلس بتاعها كل سنتين ثلاثه، او كل مره في انتخابات في اعضاء مجلس بتطلع وتروح. او انا عمري شفتها دي. وبيطلعوا يتكلموا عن السلبيات اللي كانت موجوده، واحنا بنقول دول اعداء النجاح ومش عارف ايه. دلوقتي مع الايام بان ان كلامهم صح. طب انت تفتكر ان الخطيب هو الكلمه بتاعته بس هي الوحيده اللي بتحصل في الاهلي؟ ده حقيقي، ده اللي بيحصل، ده اللي ماشي. وعمر الاهلي ما كان كده من ساعه صالح سليم ومن حسن حمدي وكل رؤساء مجلس الاداره. عمر الاهلي ما كان كده. دايما بيبقى في راي مشوره. يا جدع سيد عبد الحفيظ طلع من فتره قريب، طلع كان مش فاكر مع ابراهيم فايق او طلع مع مين، طلع واتكلم وقال لك انا كنت اصغر واحد ببقى قاعد في الجلسات بتاعت حسن حمدي وصالح سليم، كان اول واحد بيسالني ايه رايك كنت انا، وانا اصغر واحد سنا. عارف ليه؟ قال لك عشان الناس اللي قاعده قامات كبيره انا ممكن رايي يتاثر برايهم، فيسيبني انا اقول رايي الاول وبعد كده هم يقولوا رايهم، وبياخدوا تصويت بالاغلبيه. عمر الاهلي ما كان نادي الرجل الواحد اللي بيمشي براي واحد. يعني انا شايف ده ما بيحصلش دلوقتي. انا شايف اللي هو الراجل الواحد هو محمود الخطيب، والباقي كله اللي في المجلس حاضر ونعم وهنمشي اللي انت عايزه. فدي برضو دي مشكله في النادي بتحصل. كان زمان مرتضى منصور كنا نعيب على الزمالك ان مرتضى منصور هو اللي بيعمل كل حاجه، بس هو مرتضى منصور فعلا اللي بيعمل كل حاجه عشان كان على العلن. على العلن ده بيحصل عندنا بس في المداري. بالظبط. يعني احنا مؤخرا انت دلوقتي بتشوف ناس بتتعين ولا كفاءات ولا اي حاجه، صحوبيه ومحسوبيه. وانا وانت رحنا وسافرنا نيويورك ودخلنا فندق اللعيبه ودخلنا وشفنا، انا قلت لك يا مايكل انا حاسس ان انا داخل وسط قريه ليها عمده ليها زعيم، ممنوع اي حد غريب بقى يخش وسطينا. طب واحد اعلامي واحد مش عارف مين بياخد خبر، لا احنا كده اصحاب مع بعضينا، ممنوع اي حد يخش وسطينا. تمام، انجح واعمل اللي انت عايزه يا عم، وانا مش انا راجل بشجع، انا مش عايز حاجه اخش وسطك.
انا واحد جمهور، انا مش محتاج ان انا اخش وسط الناس دي ولا مش عارف ايه. بس انت دلوقتي ده اكتر مجلس اداره، انت عامل عداوات مع ولادك، ايوه عامل عداوات مع الوجوه القدامى، وعامل عداوات مع ناس كتير. عمر ده ما كان بيحصل في الاهلي. في انت النهارده كام واحد بيطلع من قدامى الاهلي يطلع يهاجم في الاهلي ويهاجم في الخطيب؟ كام عمرها حصلت؟ لا لا لا، انا شفت بالذات، وانا من الناس اللي بحبها خالص من ايام هو بيلعب حسام غالي. حسام غالي اول ما يتكلم تعرف اللي فيه مشكله، لان حسام غالي اساسا في الغالب ما بيظهرش كتير. ده هي فاول ما بيطلع بيتكلم في بودكاست زي اللي كان عامله من فتره، تعرف اللي فيه مشكله في الاهلي. اصل هو برضه حسام غالي متربي. يعني ايه متربي؟ يعني مش محتاج اللي هو لازم يروح يبوس ايد حد في النادي. فمش محتاج اللي هو يبقى ايه، لا يخبي الصح ولا يخبي الغلط، هو هيطلع يقول زي الحقيقه زي ما هي. فعشان كده دي مشكله اللي انا شايفها في الاهلي، مشكله ان اللي هو الراي الواحد للشخص الواحد، هو ما حبش يخش في الاجواء دي او يكون في الاجواء دي بالظبط. فانا شايف النهارده في البودكاست ده احنا نطرح طبعا شويه اسئله. احنا فريقنا من زمان ما شفناهوش بالسوق ده، كان اداريا او برضه في التشكيل، يعني برضه كان فنيا كمان. يعني اداريا في مشكله، وبسبب عشان في اداريا مشكله دلوقتي الفني، احنا الفني موجود برضه في مشكله. ما انت الاداري ده، يعني الاداري ادي دي مشاكل، دي بره في خلافاتك مع اتحاد الكوره بتبين قد ايه ان انت، يا عم انا مش مستني الاهلي يبقى اقوى من اتحاد الكوره، بس خليك قوي ان انت عارف تاخد حقك. لكن انت بتحصل مشكله وبيجي السنه اللي فاتت قلت لي هنسحب عشان الحكام وديهم درس ومش عارف كان مين اللي بيدرب ما تخافش. ساعتها؟ انا مش فاكر مين اللي كان كان كولر انسحبت. تقريبا كولر كان عايز يلعب الماتش ده. كل اللعيبه كانت عايزه تلعب، وكل اللعيبه طلعت قالت بعد لما الماتش قال لك احنا لو كنا رحنا الزمالك كان هيشيل سكور. ماشي، فانت انسحبت قلت لا انا بديهم درس ومش عارف ايه. طب السنه دي ايه اللي حصل في اول ماتش مع سيراميكا؟ ضربه جزاء فضيحه. وشوف سبحان الله سبحان الله، يا الهي اقعد انت ساكت دلوقتي. الحكم، انا قاعد ساكت من ساعه ما ابتدينا. ماتش الاهلي وسيراميكا. الحكم عشان الكوره دي ما حسب الكوره اللي ما حسبهاش ضربه جزاء، اتكررت في الشامبيونز ليج، اتكررت النهارده في ماتش الاهلي والزمالك، اتكررت في ماتش في الدوري المصري مش عارف كان طالع الجيش ومين. كل مره اتكررت بنفس الطريقه، كلهم اتحسبوا ضربه جزاء، ودي اللي ما اتحسبتش ضربه جزاء. بس دي انا بحمل اداره الاهلي اللي هو ما جابش حكام اجانب في المباراه دي. ما هو دلوقتي اتحاد الكوره بيعجزك، بيقول لك 60 70 الف للطاقم الحكام. هو انت تجيب حكام اجانب على كل ماتش الاهلي يلعبوا؟ بالظبط. فالموضوع صعب. الموضوع صعب. بس ده كان ماتش في الدوري عادي، ماتش الاهلي وسيراميكا اول ماتش في الدوري في الماتشات الست. لا انت بس فتخبط الاداره ده ترتب عليه ان انت جبت ناس مش اصحاب خبره ولا يعرفوا حاجه، زي اسامه هلال وزي مش عارف عبد الله شحاته، ناس بتكتب لك عقود الاهلي من امتى بنسمع ان ليه مدرب ماشي، ليه مش عارف فلوس في الفيفا وبنقسطها له وبياخدها. من امتى بنسمع ان الاهلي ليه مدرب عليه مش عارف علينا سنه كامله عقد نقسطها له؟ لا احنا اشترينا كميه مدربين وبندفع لهم هم قاعدين في البيت وصفقات. يعني نفسي ابقى مدرب في الاهلي يوم. انا نفسي ابقى لعيب في الاهلي، ما اي حد بياخد 100 مليون. يلا طيب احنا اتكلمنا كتير على الاداره، انا عايزين بقى نتكلم في المطوشه. ما احنا لسه، ما انا جاي لك بقى. لا ما انت جاي في السكه. انا جاي في السكه. ده انت مشوارك طويل. انت من بدايه السيزون ما ده كل ده بترتب علينا اختيارات غلط. انت جبت ريبيرو مدرب ما يدربش اكاديميه، مدرب اسباني، ومع ذلك شوف احنا اهو ريبيرو ده اللي بنعايب عليه متهيألي بيلعب كوره احسن من تورب اللي بيلعب ده. ماشي، فانت جبت ريبيرو مدرب اخترته ولا على اي اساس ولا على اي حاجه. هو انت مشيت كولر ليه؟ كولر كان اللي هو ماشي جاب اخره، بس انت انا فاهمك كولر جاب اخره ليه؟ انت قصقصت جناحه. انت في سنه شلت سعد عبد الحفيظ بدون سبب قلت بكوادر جديده، وشلت تقريبا الطبيب او المدرب بتاعه اللي هو خالد جواد. فانت بتتكلم على خالد جواد ده عينيه في مصر، ده كان حقيقه. يعني الراجل ده برضو انت تخيل واحد وانت عارف الغرب
اما بينزلوا مصر بيحصل لهم كولتشر شوك. يعني بينزل مصر ايه اللي ايه الدنيا دي؟ ليه بيتصوروا معايا؟ ليه الجماهير دي كلها؟ لازم وليه يبقى الناس فاهم. ليه كلها بتتكلم على الكوره؟ يا ما بيعرفوش يمشوا. وفايلر حصل له نفس الحكايه. احنا فايلر بالظبط. مش عشان مراته بس، لا الراجل بيقول لك مش عارف اكل. فتخيل بقى واحد قاعد بيفطم الراجل ده عن احوال مصر، بيتعاملوا ازاي، ايه الكولتشر بتاعتنا عامله ازاي، الدنيا عامله ازاي، ومره واحده تقول له باي باي. ليه؟ عشان انت بتسرب معلومات. فين المعلومات اللي انت لا سربتها؟ وفوق كل ده يعني انت كولر اصلا لو تفتكر كان في نص الدوري في شهر يناير قبل ماتش بيراميدز اللي جراديشار فيه. انا فاكر الفتره دي كويس، ما انساهاش ابدا. كولر كان بيطلع في المؤتمر الصحفي يقولوا له الاداء وحش ومش عارف ايه، كان يطلع يعمل لهم اعمل ايه اعمل ايه مفيش حاجه. يقولوا له طب انت الفرقه بقى لها كذا ماتش ما تجيبش جوان، لو ما عنديش جوان اقول ايه تاني، ما عنديش مهاجمين اقول ايه تاني. الراجل كان بيطلع بيلالي انت قاعد يا مفتري لحد اخر شهر يناير مش عارف تجيب له. تخلص، مش عارف تخلص صفقه. ليه؟ عشان انت معين ناس فشله، معين الناس اللي هم دول الاصحاب اللي مش عارف البرتيتا اللي حواليا، لكن انت مش عارف، مش معين ناس ذو قدرات تعرف تخلص الحاجات الصفقات. ونفس الحاجه مع احنا ليه دايما كل ما نيجي نجيب مدرب او مهاجم اكننا جايبينه على جمل، اكننا جايين من الصحراء الغربيه. يا عم ما تنجز الناس صباح الخير يلا سلام. فين ايام عادل القيعي؟ عادل القيعي كان بيمضي العيال في البلكون، كان بيطلع على العيال يفشوا في قلب بيته يمضيه. ايوه كان. لا انا عارف. انا برضو الفتره بتاعت تغيير المدربين دي انا شايف تصبر على مش كل اوكي كل الفرق معرضه للخساره. احنا برضو بنتكلم يا جماعه هنا ان كل الفرق معرضه للخساره. مش لازم الاهلي ياخد كل البطولات. انا فاهم الكلام ده كله صدقني، لكن في حاجات بتبين المدى الطويل للموضوع ده. في الاهلي عارفين ممكن يقعد سنه ما يحصلوش حاجه، في تخبط، ممكن في عايز يجدد فرق، اعمار السن بتكبر، كل الكلام ده احنا فاهمينه. لكن لما يكون الاداره مش قد عامله شغلها، ده بيدي 5-6 سنين من كوارث. وده مش بان بس السنه اللي مش فاتت، السنه دي او السنه اللي ده قبلها. بان السنه اللي فاتت، السنه اللي فاتت بان الكلام ده، بس انت ما خدتش بالك منه عشان لو ايه خدت الدوري والدنيا اتلمت والموضوع بس استنى اتبان. انا اقول لك حاجه استنى معلش انا قاعد ساكت كتير. لا بس انت راجل محايد دلوقتي، لا اتفضل المفروض قول. تعرفنا. لا انا في حاجه انا بس عايز الفت نظركم بيها ماشي. الاداره مهمتها في اي نادي تمام بتجيب لك مدرب وبتجيب لك صفقات. حلو. غير كده الاداره مش بتدرب، مش بتنزل تلعب في الملعب، واخد بالك؟ ما احنا بقى بنتكلم انها اسمعني جابت بقى. مدرب غلط. ماشي، جابت لك بن شرقي، جابت لك زيزو، جابت لك امام عاشور، حلو. جابت لك تريزيجيه، جابت لك نجوم، يعني ما اثرتش معاك في الصفقات. حلو. لا بقى انا عندي اختلاف في الاسماء دي كلها. طيب اتفضل. اولا اعمار السن بتاعت اللعيبه دي عامله ازاي؟ انا ممكن اجيب مارادونا، ما اسمه مارادونا، ما هو في سن كبير ماشي، ما انا معاك، انا فاهم. انا بن شرقي 31 سنه، تمام. هيدي كام سنه؟ انت ما شفتش الواد بيطلع نار من بقه؟ لا ماتش النهارده. ايوه ماشي، ماتش النهارده كبير ماشي. طول السنه كلها فين بن شرقي؟ اصابات ماشي. او ماتش بيديني ماتش. طب ما هو 31 سنه بس، امام وزيزو صغيرين في السن، وتريزيجيه برضو. زيزو 31 سنه، زيزو 31 سنه. Yes. انا ليه حسيت ان هو اقل من 30؟ امام عاشور اللي هو بيقول لك 28 سنه ولا 27 سنه، كام امام عاشور؟ 27 ده سنه. البيك بتاعه المفروض ماشي انا اجيبه في ما هي صفقه امام عاشور لازم تتجاب. زيزو انا شايف زيزو ما كانش المفروض يتجاب. انا شايف بن شرقي المفروض ما كانش يتجاب. اعوض بن شرقي بلعيب مهاجم صغير في السن من ساوث امريكا، من افريقيا، من الحتت دي. ليه انت ما عندكش مهاجم؟ عدي لي كام جناح في الاهلي؟ احنا عندنا 7 اجنحه في الاهلي. يعني انت عندك 7 جناح من غير راس. يعني تخيل نص من غير راس. فانت بتتكلم في ايه؟ بتتكلم انا رايح اجيب زيزو عشان اغيظ الاهلي، الصفقه فري عشان اغيظ الزمالك، صفقه فري تمام، لكن هو مش فري. ما بينه وبينك مش فري. ما بتدفع له القبض بتاعه. يعني صفقته مش فري. فبتتكلم انت بن شرقي 3 مليون، حتى مش جايبه بثمن اللي انت المفروض اللي هو 500,000. يعني انت تروح جايبه بزياده. يعني الترجي مثلا بن شرقي بن رمضان هو جيب 1.5 مليون، لكن بن شرقي شبه جه فري او بنص مليون لان اتنازل عن عقده مع الريان بس اتعوض له اتعوض له. بس هي المشكله كلها
يعني حتى لو انا مثلا انا برضو مش متفق، لان هو خدعوك وقال لك فريق الاحلام ومش عارف ايه، بس تعال امسك القايمه. بس انت كنت لا. مبسوط بالصفقات دي، انا حلو. فاكر انت اي كنت كل هل انت سؤال، هل انت كنت مبسوط بالصفقات دي عشان يعني تحفيلا لا، على الزمالك، لا، ولا لا. انت كنت مبسوط عشان انت لا. شايفهم لعيبه لا، حلوه؟ كل جمهور الاهلي شاف ان ده فريق الاحلام. حلو. انت دلوقتي الحته اللي قدام دي تمام تمام وزي الفل. لما كان وسام ابو علي موجود كان معاك مهاجم بيخلص كل حاجه. انت شلت مني المهاجم ده. حلو. فانت شايل مهاجم بس هو كان عايز يمشي. بس انا مع انت الاداره. المفروض تعوضه. أنا انت مع- المفروض تعوضه. مشيت المهاجم. عندك بقى بعد المهاجم بقى ورا بقى في ايه؟ اما بنرجع بقى عشان في شوارع. صح. برجع عشان سؤالك انت هتبيع، تمام، قبل ما تبيع لازم يكون مجهز واحد السكواتنج تيم مكانه. بتاعك فين؟ صح. انت قبل ما تبيع انت المفروض يبقى عندك 3-4 اسماء Options. ريدي على طول. صح. ما انا السكواتنج تيم بتاعي فينه؟ وبعدين مش لازم يبقى مثلا في مصر، انا عايز اطلع بره، وريني فين الدنيا فين. لكن انت بتبيع لي واحد ب 12 مليون مثلا اسامه ابو علي او 10 مليون. انت المفروض تاني اسم، تالت اسم، رابع اسم، جيب لي اعاره بقى من سيراميكا، تجيب لي اعاره مش عارف من مين، تحط لي طاهر محمد طاهر مهاجم. يعني عدم تنظيم يعني. بالظبط، ده اللي احنا بنتكلم فيه اللي وصلنا للمرحله دي. غير ان انت بتروح دلوقتي بتدفع فلوس في صفقات من الدوري المصري 60 و50 مليون، في حين اللي لو الفلوس اللي بتدفع في صفقه واحده ال 50 ولا ال 60 دول اللي يعني في كذا 50 و60 مليون اتدفعوا في لعيبه جت ومشيت زي صباح الخير. ما شفناهمش اصلا لعبوا كوره. لو في فلوس صفقه واحده وفرتها وصرفتها على الناشئين بتوعك اللي متربيين في النادي، اللي عارفين قيمه الاهلي وعارفين قيمه التيشيرت وقيمه الفانلة الحمراء ويعني ايه، لان اللعيبه دي بتتربى في الناشئين، عارفين ان الاهلي ما بيرضاش غير بالمركز الاول، عارفين ان الاهلي روح وقلب ودم، عارفين ان انا بلعب لاخر نفس لاخر دقيقه، مش لعيبه من بره مش عارفه ثقافه الاهلي. اللعيبه دي لما اصرف عليها واعلمهم اساسيات الكوره. انت النهارده لو شفت ماتش الزمالك وانبي اللي كان من كام يوم، تشوف لعيبه انبي انت بتقول الله دول بيلعبوا كوره حلوه. عارف هم ليه بيلعبوا كوره حلوه؟ عشان بس بيتحركوا بيستلموا وبيباصوا، اساسيات الكوره. بيلعبوا السهل. احنا ما عندنا لعيبه لحد النهارده بتلعب في الاهلي وبتاخد فلوس ما بتعرفش تستلم وتسلم وبيلعبوا في منتخب مصر. ده حقيقي. احنا واصلين للقاع. لا هو فعلا الكوره النهارده 3 اجوان. نتكلم بقى على ماتش فني بقى شويه عشان الناس ما تزهقش من موضوع الاداره. انا زهقت. النهارده فني الاهلي كان احسن من الزمالك بكتير. ليه؟ ان اللعيبه نازله النهارده بالروح. انا مش هلعب الصعب. مش هلعب الصعب. يعني مش هلعب الصعب، انا مش هبقى انا الوحيد الفردي، مش هلعب فردي، هلعب جماعي، هلعب السهل اللي هي ال1 2 3. حتى الكره لما اتخطفت بن شرقي ما فكرش يلم او يباصي والكلام ده، شاف حسين الشحات مفتوح انا هباصي. امام عاشور الجون بتاعه والباصه بتاعت بن شرقي، هو الجون يبان حلو من حسين الشحات، باصه بن شرقي اللي لعب كوره. بن شرقي بصاها بقوه بالمقاس، لو بصاها بالراحه المدافع ممكن يطلع يقطعها وما يتلمش. ما خليش حسين الشحات يعملها كده. بالظبط، هو اداها لحسين الشحات اللي هو استلم وروح انت على الجول نفس القوه يروح رافعها. ما هي دي بقى مشكله الاهلي اللي احنا بنتكلم فيها. انت لو عارف تجيب مدرب شخصيته قويه يسيطر على اللعيبه دي كلها. مش مدرب كله يا بنو، المدرب انا بختلف 25%. ماشي، انا لسه كنت بقول اللعيبه ليها تاثير، اللعيبه ليها تاثير 100%. ايوه، انا مفيش مدرب نازل هيجي يقول للعيبه ما حدش يلعب السهل. اللعيبه ليها تاثير 100%. بس انا افهمه النقطه دي اللعيبه ليها تاثير 100%. ماشي، بس المدرب اللي معانا ده احنا كسبنا النهارده الزمالك من غير مدرب. طب انا اسالك ايه الفرق ما بين الماتش؟ ما في 3 النهارده و3 اليوم اللي ايه الفرق ما بين الماتشين بقى؟ حلو. عقدة بيراميدز. لا مش عقدة بيراميدز. هقول لك انا ايه الفرق ان اللعيبه الماتش في ماتش بيراميدز كل واحد نازل انا صاحب الكوره، احنا فرقه معلمين، انا اللي عايز اجيب، انا اللي عايز احط جوان. تريزيجيه برغم ان هو هداف بس لما بتشوفه في الملعب ممكن يبان ان هو اسوأ لعيب في الملعب وان هو اناني، بس انا ساعات بيصعب عليا تريزيجيه هو مجهود، هو اللي هو روح. هو انا مش عايز اعمل كل حاجه لوحدي، انا عايز اموت بس يا حبيبي هي الكوره مش كده. لا انا مش هموت نفسي، مش هعمل مش عافيه. كان زمان بيقول لك العفاجي على رمضان صبحي. بس رمضان صبحي كان زمان لما كان بيطلع قدام الكوره كان ايجابي على الجول، وكان ساعات يطول برضه الكوره بس كان ايجابي يجيب. بس مشكله الزجاجه مش بتاعته دي. انا ليه دايما بقول لك بص، مكسب النهارده ده ليه سبب حلو وسبب وحش. سبب وحش ان انت ممكن تفتكر ان الدنيا جميله ومحلاها وارجع تاني. السبب الحلو ان انت تبني عليه في ايه؟
ان الصوره مش اللي سوداويه فيه قوي، حاجه اللي فيه ان في حاجه. انا آه. عندي فرقه، مم. يعني احنا كنا قبل ماتش الزمالك كان في ناس كتير من جماهير الاهلي مشي الفرقه، مشي النجوم، مشي المعلم. لا، هي ما بتقدرش كده. انا ممكن اقعد ناس كتير، ممكن ما مشيش غير اسم ولا ما هو اتنين. عشان الشحات ماشي اهو. ما اعرفش، ممكن يعني لسه ما لا نعرفش حاجه. تحقيقته بتاعت ابو تريكه دي ما نعرفش، عشان انا سمعت ان بعد الماتش جماهير الزمالك كانت بتشتمه، فزي اللي هو طب بيشكر جماهير الاهلي. ما انت ما ردتش على عايز ايه اللي اتغير بقى ما انا قلت لك الفرق. يعني روح مثلا. لا مش الروح، ولا ان الروح. اللعيبه نزلت النهارده بتلعب السهل. كل واحد مش فارق معاه. ايوه، ايه مش اللي عارف غير؟ نجم. فين الزرار او ايه الزرار او السويتش هو اللي قال لك انا خوف من الجماهير. خوف من من الجماهير. الجماهير. ماتش كبير بقى، خوف من الزمالك والاهلي الجماهير، ده حاجه خوف ثانيه. من الجماهير. وان انت النهارده الماتش ده مكسبك هيساعدك ان انت تبني على الموسم الجاي. انت دوري بنسبه كبيره راح. هم اللعيبه اذكياء برضو، خلي بالك. بس اللعيب ذكي المصري هو عارف ازاي بيدوس على زرار الجماهير. يكسبهم. انا عارف انا هتشتم طول الماتش. ماتش السنه بس. لكن لما اجي اكسب ماتش اهلي والزمالك كسبتهم انا كده. انت ريحتني. بس مع انها ده غلط. انا مش بنقيس فريقنا او الاهلي ما بيتقاس بمباراه واحده. كنا زمان الزمالك دي بتاعته يخسر كل البطولات، يجي الاهلي لو كسبوا ماتش سنتين 2 احتفالات. ما انا فاهم. ما هو الموضوع احتفالات. انا سالتك السؤال ده قبل كده وعايز اساله ليك انت كمان. ماشي. لو خيروك تخسر للزمالك رايح جاي بس تكسب البطوله في اخر الموسم، او العكس تكسب الزمالك رايح جاي بس ما تكسبش البطوله في اخر الموسم؟ لا، هي البطوله مهمه. انا اكسب دوري بس ايه اسباب الخساره برضو؟ ما هو انا مستوى هارد لك يعني. لا هدف السؤال ده انا عايز اعرف انت لا انا ابانوب انا عايز اعرف. انت عايز بطوله. انا عايز بطوله طبعا. انت بيتهيألي جاوبتني قبل كده قلت لي لا انا اغلبهم رايح جاي. لا، ما انا هقول لك على حاجه. انا عندي بقى اجابه ثانيه. انا الاهلي. أيوة. الاهلي اغلبهم رايح جاي واخد البطوله. بالظبط. بس هو مش اختيار ده. مش اختيار. ايوه انا فاهم. بس انا الاهلي. انا عايز اعرف انت دماغك فين. هل انت اهم حاجه عندك انا ما عنديش البطوله؟ ايوه البطوله. ولا هل انت بس عايز تغلب الزمالك؟ لا انا اكسب. الزمالك واخد بطوله وانا كسب 6-1 بالظبط. فده اللي انا بتكلم فيه دلوقتي. هم خسروا رايح جاي من الاهلي على حسب البطوله اهم. انا رايي برضو هي مش بتحصل كتير قوي ان انت تخسر ماتشين الزمالك وتكسب البطوله. بالظبط. يعني برضو هم لو هيغلبوك مرتين في الموسم يبقى هم قويين. لا ده انا بقى عندي رد بقى على الحته دي حلوه قوي. قول لي بقى. الزمالكاويه يزعلوا بس يعني هي دي الكوره بقى. هي دي الكوره. تمام. ماشي. الزمالك ما فيش مره في الالفينات، ماشي، من اول سنه 2000 كده، تمام، سيبك من اول 2000 ل 2004 الزمالك كان معاه جيل حلو وخد الدوري، تمام. بس من اول 2004 من اول جيل ابو تريكه والناس دي وانا لحد النهارده وبكسب الدوري، مفيش سيزون الزمالك فيه خد الدوري عشان هو قوي. لا، هو خده عشان انا في الارض. انا وحش. تتفق. ما بحبش العقليه دي. لا ده حقيقه. ده حقيقه. بدليل انا كسبت الدوري عشان اللي حواليا وحشين. لا بدليل انا اهو واحد اهلاوي مش انا بس بطلع والناس كلها بتقول ده اسوأ موسم في تاريخ الاهلي. ماشي. تمام. ما تمام. لحد النهارده الزمالك لسه مش عارف يحسم الدوري. ما انا فاهم. إيه؟ انا فاهم. ماشي. في حين بس هم برضه واقعين. انت هم مش عارفين يعملوا صفقات. بس في ثواني هو مش عارف يعمل صفقات في الترانسفير ويندو اللي فات في شهر يناير واللي جاي كمان. انا سمعت ان في لا هيدفع الفلوس قبل ما السيزون يبدا. الزمالك انا مش ذنبي ان انت نادي حرامي ماشي انا معاك مش بتدفع فلوس. تمام انا معاك. تخش على ترانسفير ماركت الزمالك عامل صفقات ب7 مليون، عامل صفقات اكتر وباع بالظبط ناصر ماهر وباع دونجا. مش ذنبي ان انت نادي حرامي ما بتدفعش فلوسك. انا مالي كياد بشكل الواد مش كياد. ما ده حقيقه. اما هو بياخد انا الاهلاوي العاقل في يا عم انا بحضر الاعداد دي كتير. ده عاقل وده بايموشن شويه. مش ايموشن. هو بيكره الزمالك. ما انا برضه عندي. لا ابويا كان زملكاوي فالدنيا يعني ابدا. هو ما بيكرهش الزمالك. هو بيكره التحفيل بتاع الزمالك لما بيعملوا حاجه حلوه. اللي هو ايه اللي هو انت كل ما هو زملكاوي بيكره. لو كسبوك ماتش هيقعدوا يحفلوا عليك وانت بتتضايق ليه بقى؟ عشان انا كاسب بطولات وطول حياتي واخدكم على دماغكم. انت فاهم غلط. الزمالك ده انا اكتر نادي بحبه في الدوري المصري. عشان بيفرحك؟ لا عشان راجل جدع. كل لما ابقى واقع يمد ايده ويقويني. بيفرحك. يعني انا السيزون ده واقع وضايع يجي يفرحني يسيبنا نكسبه 3-0. أيوة. نادي
نادي جدع. على فكره اللي يشوفوا النهارده ما يشوفوش يوم الاثنين لما شال 3 من ما- بيراميدز. ده كان زعلان، كان واقع. ده قال لي مش هيجي، ما كانش عايز يجي يسجل النهارده. وليفربول لما شال 4 اعمل ايه؟ ما قبل ما انا بقى نخش ليفربول وحته بيراميدز، ليه في سؤال دايما بيتسال لنا، اسال. ليه الاهلاويه عايزين ممكن لو الزمالك يعني دلوقتي الاوبشن الوحيد ان الزمالك او بيراميدز ياخد الدوري، تمام، اتحداك 99.9 من الاهلاويه يقول لك الزمالك ياخده عن ليه بقى؟ ده سؤال حلو. ليه بقى؟ صح؟ انا ما اعرفش. ده حقيقي. ده حقيقه. ليه بقى؟ هقول لك ليه. شفت بقى السؤال ده؟ ما انا مش بتابع الدوري المصري بقى، سن ما أعرفش. السؤال ده. ليه بقى؟ انت قصدك 99% من الاهلاويه عايزين بيراميدز ياخد الدوري عن الزمالك؟ لا هو بيقول الزمالك مش ياخد عن بيراميدز. بيراميدز. الزمالك لا، هو اللي انا عارفه العكس. هقول لك ليه. الاهلاويه بيبقوا عايزين، انت دلوقتي انا مين غريم، مين المنافس بتاعي في مصر دايما؟ زمالك. ايا كان هو واقع انا واقع، زمالك. هتفضل كده ما بين الجماهير. بس بيراميدز ظهر جديد بس في القرن الجديد ده. حلو. بيراميدز ده يوم لما هيكسب مالوش جمهور، انت ما تتكلم معايا. الجمهور مش زي لا جمهور بس انا الزمالك. مش هيحفلوا زي زي. شايف اختلاف خالص عن طيب ايه وجهه انا نظرك؟ اتكلمت كتير مع اهلاويه، بس انت تفضل الزمالك تاخدها عن بيراميدز. انا افضل. ليه بقى؟ ايه وجهه نظرك؟ لان البيراميدز اتبنى على اللي هو بيكره الاهلي. يعني ان الاهلي انا لما بنيت البيراميدز مش عشان هو ابني فريق. ايوه انا عشان اخد من بطولات من الاهلي. تمام. فهو بنى على ان هو بيكره الاهلي، فانا ليه اديله الهديه دي؟ انا معاك فيها دي، بس انا مقتنع بكلام ابانوب. ليه؟ عشان برضو الجمهور ليه تاثير. انا لما الزمالك لو الكلام ده هقول لك من غير قطع. الكلام ده لو انا متساوي في البطولات. ايوه. يعني مثلا لو عندي 49 وانا 48 دوري، فانا كده عليته بقى 49. ما انا فاهم قصدك كده. يعني بيتكلم 52 دوري و12 انت صح، بس الزمالك ما عندهمش هم ما عندهمش النقطه دي. هم لو كسبوا دوري واحد بس هيحصلوا عليه او على الاهلاويه عامه انهم كسبوا مليون دوري. اي واحد يمسك الدوري لازم يحفل. ما طبعا انا لو كسبت اخر السنه دي دلوقتي، لو انا بالفريق الواحد ده وخدت الدوري، لا هيحصل لا انا ما عنديش مشكله في الاحتفاليه. تمام. بس انا بتكلم هو عنده لا ما عنديش كده. اصل انا ده حق شرعي لكل نادي. أيوة. لكل الجماهير. صح. انا بكره، انا السنه جاي بكره، يعني امبارح الزمالك كان بيحفل عليا يوم الايه الاسبوع اللي فات ماتش بيراميدز. صح النهارده كنت بقى انا بحفل عليهم. وتيجي انا واحد اهلاوي، ما انا اهو بتمناش الاهلي ياخد الدوري السنه دي. لا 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 وسعت ده اكتر دوري. انا كنت بقول لكم يا جماعه في هو والله ده وسعت منه لا لا هقول لك ايه السبب. السبب مبدئيا يعني اول حاجه احنا ما نستاهلش. تمام. مش هيعدلوا من نفسهم يعني. لا بالظبط. الاهلي لو خد الدوري السنه دي هتعيد نفس اللي عملته السنه اللي فاتت. طب لا هقول لك حاجه. بالعكس بيقولوا كتير جدا في اوروبا، وانا عارف انت ما بتحبش تقارن اوروبا بمصر، بس عامه في الكوره بيقولوا ان لما بتكسب بطوله لما تكسب اي بطوله لازم تقوي الفرقه بعديها على طول. دي حقيقه. ده حقيقه. واخد بالك؟ فاللي انت بتقوله ده انا مش مقتنع بيه. ده اللي احنا عملناه. اي فريق محترم لازم يقوي الفريق حتى لو اخذ البطوله. طب ما حصلش كده ليه مع ارن سلوت؟ ما حصل ايه؟ نخش تعالى ده نخش بقى. انت دلوقتي بتسال سؤال، والسؤال ده حصل بقى. اولا يا جماعه الراجل ده اهلاوي وليفربول. ليفربول في العربيه سوداء طالع عيني. ايوه. فانت دلوقتي بس لا ليفربول افضل وقالبا اهي. السؤال اللي انت لسه طرحه دلوقتي، ارن سلوت. تمام. طبعا الموسم اللي فات خد الدوري. ايوه. رحنا مشى الناس كلها، او يعني في ناس مشت وجاب. بص احنا قلنا برضو زي الاهلي جايبين دريم تيم معانا. دريم تيم. احنا قلنا بقى ايه؟ هنولع الموسم لويس. انا في واحد بعت لي تاكس مره قال لي فلوران فيرتس ده هيمسك الدوري الانجليزي كله. ما اديله فرصته. ما انا بص اللي يشوف فلوريان فيرتس لما كان بيلعب مع ليفركوزن في اخر موسم، لما اخر اللي هو لعيب في المانيا عمل شغل. لا انا شفته، بس هي برضو انا هشوف اكتر من كده. ايه مع المانيا بيلعب. المشكله ان هو مع المانيا بيلعب فعلا بيطلع 97% و96%. يبقى دي مشكله مدرب. دي انا متفق معاك 100%. هذا المدرب لازم يمشي. انا معاك. انا بص انا مش من النوع ان انا اول ما حاجه تحصل فاير المدرب. ما بحبش انا العقليه دي.
انا بحب ادي مدرب فرصته. يورجن كلوب برضو لما مسك ليفربول في الاول كان زباله وما كناش بنكسب حاجه، بس لما ادينا له فرصته موسم على موسم، صفقه على انا صفقه. اختلف معاك بقى. يورجن اول ما وانت جايبه انا عارف هتقول ايه، مسك فريق تعبان يا جماعه وبنى فريق. ارني سلوت جاي على الجاهز وبكام؟ ماشي. في حاجه لا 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 ما انا فاهم، وبناه بكام؟ ما انا لا انا عارف، بس شوف حاجة ارني تانية. سلوت باع قد ايه عشان يشتري قد في ايه. حاجة هو تانية. يبان ان احنا صرفنا كتير جدا، لا سيبك بس من شوف المصاريف. احنا بعت كام. لا الكواليتي اللعيبه اللي جابها يورجن يعني ايه برضه. صلاح ولا حاجه. ما كانش حد يعرف ان هو هيبقى ساديو ماني هيفضل. جايبه من ساوثهامبتون ولا حاجه برضه. وبعدين لا بيتصل بيه بالتليفون بيقول له هتلعب هتلعب هتيجي تلعب. يعني ده سمعت مانشستر يونايتد كان عايز ساديو ماني قال لهم لا. برضه المدرب ما بيجيبش ليه عين، ما بيجيبش لعيبه. هو يورجن ما كانش بيجيب لعيبه بسبب يا عم ده احنا هندرسون كان بيطلع من بقه نار. بس في حاجه مع كلوب، انت كنت بتتفرج شايف للفريق شكل في تكتيك، في حاجه واضحه بتحصل. أيوة في حاجه اللي هو ايه، في هدف. حتى لما جه عليه سيزون كان بيخسر 7 ماتشات ورا بعض على الانفيلد ومش عارف ايه، بس انت شايف الفرقه بتحاول تعمل حاجه. فجت ران جت في ايدنتيتي تمام. لكن مع ارني سلوت من اول الموسم، من اول ماتش في الدوري قصاد بورنموث بعد لما اتقدمت 2-0 وعملوا عليك كامباك 2-2 وبعدين كسبت 4-2، المدرب ده بان ان هو ملط. لا انا معاك. هو بص يورجن كلوب ميزه اللي فيه اللي هو اللي عنده الجانج بريسنج دي مش هتتغير. انا هنزل مع اي فريق حتى لو هلاعب طنطا هلعب نفس الحكايه. هلاعب ريال مدريد في ريال مدريد هعمل نفس الحكايه. ماليش دعوه الاند ريزلت ايه. بالظبط. انت لازم تعرف تصدق في السيستم اللي انا حاطه. بالظبط. مش هتطلع من السيستم اللي انا حاطه، مش هتميك بلاكش مكان عندي. صح بالظبط. يعني هو ده بيسموها بصمه مدرب. ده اللي بنتكلم عليه، ده بصمه مدرب. انت مش هتخش في السيستم ده، لا شوف لك فريق تاني. بالظبط. وكان بيجيب يعني جيني وانالدوم. ده يا لهوي مش نجم خالص بس كان لعيب. لا جيني وانالدوم ده يا جماعه ايام كلوب يعني انت طبعا هو تايه دلوقتي مش عارف هو طبعا بس كلوب كان عارف يستخدمه. تنزل يحط لك جولين 2 في ماتش لا الواد جامد المباراه بجد. غير كده كمان اللي هو الواد ده كان عنده فلكسبيليتي في نص الملعب ما بتشوفهاش دلوقتي. يعني انت مين عندك دلوقتي في نص الملعب يقدر يشيل زي زوبوزلاي؟ ما فيش غير سوبو. بس سوبو برضه كام يعني برضه هو ماكاليستر يعني لو عايز تقارن مثلا وانالدوم هتقارنه بماكاليستر ماشي. اعتقد سوبوزلاي بيحب يروح لحته الاتاك دي. سيبك ان هو بيوظفه رايت باك ويعمل حاجات غريبه بس انا هسألك سؤال. ارني سلوت بنسبه كبيره هو مكمل مع ليفربول الموسم الجاي، وده سبب من الاسباب ان صلاح قال ان انا ماشي، لان صلاح لو كان عارف ان ده هيمشي صلاح كان ممكن يقعد السيزون اللي باقي. شايف مين افضل اسم ان يجي يمسك ليفربول؟ انا مش شايف غير اسم واحد بس، قولوا رايك. تشابي الونزو. شافي. انا يعني هتتخضوا بعد في البتاع دي. بعد كاس العالم هيقول لي مورينيو دلوقتي. لا مش للدرجه دي. انشيلوتي. توخل. بعد كاس العالم في انجلترا شوف هيعمل ايه. توخل شارب شويه من يورجن. ايوه يعني فاهم عايز اقول لك ايه. المانيين بقى سيبك اللي هو الماني بس. توخل شارب شويه حته الجانج بريسنج، حته المغامره. عارف انت انا بحب المدرب اللي بيغامر، اللي هو اللي هو انا كسبان 3-4-0 بس انا مش هرجع ورا. انا شايف ليفربول باللعيبه اللي معاه دي هي محتاجه مدرب يحط لهم سيستم يمشوا عليه. اللعيبه دي هو تشابي الونسو انا كده شايفه في مدرب. توخل برضه يمشي يعمل الكلام ده كله، بس انا مش محتاج مدرب بسيستم معين يجي. انا محتاج مدرب، اي مدرب يجي يحط سيستم لليفربول اكيد الوضع هيكون احسن، لان ارني سلوت عارف اللي هو ايه. لا انا عايز افرض شخصيتي، انا عايز ابقى مدرب اطلع صلاح بس. بيعمل ده بس بهبل. هو ليه بيعمل ده بهبل. ايوه هو بيعمل ده بس بهبل بغلط. انت بتعادي ناس غلط. وصلاح لعيب كبير المفروض يفهم انت الفورمه بتاعك واقعه. حلو بغض النظر انت اسمك كبير وليك احترامك، انت ما ينفعش الكوتش يعمل نفس الغلطات. ما انت مش بتعمل حاجه. هو فورمته دي واقعه برضه. طب ما انت هتقول لي بسبب المدرب، بس هرجع اقول لك ارني سلوت كان ماسك الموسم اللي فات وصلاح لعب احسن موسم في ليفربول. ده فريق يورجن. لا هقول لك بس تعليمات ارني. لا ايه تعليمات ايه؟ هو بيلعب صلاح ايه اللي اختلف مع هو نفس صلاح؟ هقول لك ليه. يعني صلاح هو بيلعب بنفس الطريقه. صلاح انت شلت منه ترند تمام. السيزون اللي فات هو كان بيلعب هاي بريس، كان مش بايده. هم كانوا عايزين يجددوا الترند، هو ما كانش عايز يقعد. مش عارف ماشي
ترينت مشي، تجيب اختيار بقى. انت بقى دورك حاول يجيب لك كمدرب. فريمبونج. فريمبونج يا راجل. ما هو طب ما هو لا انت في حتى هفهمك غلط. لا مش حاجات فاهم غلط، هو أرني حاوله. انا مش لا. بقول لك ان عدم هو حلو صفقه وما نجحتش. صفقه مشيت، صفقه ما نجحتش، ده دورك كمدرب ان انت تلاقي حل. عشان كده بنقول الكوره فيها جزء كبير على المدرب. انا مقتنع، مش لعيبة. انا مقتنع بس- بالكلام اللي انت بتقوله، بس انا اللي عايز يعني اوصله لك ان هو مش اتس نوت لايك هي ونت اوت وجاب لك حلو. واحد يعني ما لهوش لا لا فيها. لا ما هو تاني. فريمبونج برضو جامد مش استنى. وحش. انا برضو اول ماتش لعبه سجل جون. انا معاك. بيب. انا بيب معلش انا اسف This is unlucky with injuries. هقطعك بيتصاب كتير. هقطعك. بيب جوارديولا مم. تمام، السيزون اللي فات الدنيا واقعه معاه، والسيزون ده برضو الدنيا واقعه معاه تمام. بيب عمل ايه؟ بس بينافس. خلق حل. في واحد اسمه مين الولد اللي هو جاب جونين في ارسنال في الكاس؟ اورايلي. ده جابه من الاكاديمي. بيعمل لا كتير حل. كده. لا اورايلي حل. عملها كتير مع اورايلي وعملها مع اوسكار باب ولويس كيلي، مش فاكر كان الولد اسمه لويس ايه او مش فاكر ريكو لويس. فهو كل ما اعرفش، بس هو كل سيزون بيلاقي حل. فده دور المدرب، بيطلع من ده دور الناشئين. المدرب. وفي الفودن جافارديول اتصاب، كلهم في طلعوا. الفودن السنه دي ما بيلعبش وقاعد دكه طول الماتش. هل هو عطل؟ لا، دخل شاركي دلوقتي بقى بص دريبلر احسن واحد في العالم دلوقتي. يا شركي جامد. في مدرب بيتصرف، مش معنى ان انا جبت صفقه وباظت خلاص. طب انت فيرتس دلوقتي جالك مش احسن حاجه مش زي ما بيعمل مع المانيا، بس انا عايز اقول لك حاجه، اصلا هو عمره ما وظفه صح. بس مش عدم محاوله يا جماعه، ده احنا لسه لحد دلوقتي عندنا جوميز في الدفاع. يعني انت لحد دلوقتي ساعات بتلجأ لجوميز، دي مصيبه سوداء. دي انا مش عارف ازاي. طب ما انت مش مقعده عشان يعني يبقى اساسي، انت مقعده يبقى سكواد بلاير. فين سكواد بلاير؟ هو ما ينفعش حتى يبقى سكواد بلاير. وعلى فكره فان دايك وحش. خلاص فان دايك انت ما دي مشكله. انت رحت جبت لي صفقات هجوميه ومفيش دفاع. لا I don't agree. هم حاولوا يجيبوا جاي، حاولوا and they really tried. اوليفر جلازنر عامل لي فيها مش عارف ايه، قال لك انا همشي. مفيش غيره ماشي، ما دي مشكله برضه. they didn't have options. والسيتي ده لا انتوا ناسيين في واحد ليوني. طب احنا ذنبين رباط صليبي هيعمل ايه ارني سلوت فيه؟ هو في واحده ثانيه ريهاب، كل ده ريهاب. رباط صليبي من اول ده الموسم. ايوه رباط صليبي عامل لك ايه بقى؟ عامل ايه؟ وده كان بيلعب اساسي رباط صليبي. والله بص وايساك ثانيه، وايساك جبناه اتصاب وقعد كتير بره لحد ما اخر جيم، وجه هو وسلم الاصابه لايكيتيكي. انا مش عارف طب اعمل ايه؟ في كرس. طيب ماشي، هندور على اسباب. ارني سلوت مدرب مصر، انا معاك ماشي. هات لي مدرب تاني، بس مش هيجيبه، هيقعدوا بسلوت وممكن يدوا له موسم. وحته جافي الونزو دي خوف منها، بس اللي يبقى زي ريال مدريد. لا، تغيير الانتيتي بتاعت ليفربول. اللي هو الايدنتيتي. الايدنتيتي ليه بقى؟ عشان طريقه لعبه مختلفه عن طريقه لعب يورجن كلوب وارني سلوت. ال 3-5-2 دي هي باللعيبه اللي موجوده دي تنفع. هو اي لايك ات، بس اي لايك ات عشان اتس مور اتاك. ناس كتير تفتكر على فكره لا مش لازم بتهاجم، بس انت عندك انت عندك لعيبه في ليفربول الايام دي تنفع تبقى شغاله في الطريقه دي. لو الوينج باك بتاعك يأدوا، عشان هم الوينج باك اهم اثنين. كيركس هيعمل لك الحكايه دي. واي نوت؟ كيركس بيأدي، ده بيجري ما بيتعبش. بس اكتر اثنين مهمين لو هتلعب 3 ان ذا باك، اكتر اثنين مهمين الفول باكس. انا عارف عندك لازم يبقى عندهم لياقه بدنيه. هيروح حاطط السوبر سلايد؟ لا طبعا على فكره هو بيحط رايت باك عشان مجبر. هيحط مين؟ ما احنا عندنا بص كونر برادلي. انت ناسين كونر برادلي يا جماعه؟ هو مصاب طبعا، ده جاله برضه هو كمان رباط صليبي ولا مش عارف ايه. مش انا نسيت. ايوه ماشي. كونر برادلي الرايت باك، وجو جوميز اللي كان بيقف معاه، وفريمبونج. الثلاثه اتصابوا في وقت واحد. هيحط مين ورا؟ ما عندوش غير زوب ايمرجنسي. ما فيش صفقات ثانيه، ومش هجيب لك واحد من الناشئين برضو. فالموضوع لا، الموضوع صعب. بس انا ما بحبش اقول الانجريز السبب. لا، انا الانجريز ماشي كانت صعبه علينا، بس المشاكل اكبر من كده بكتير. والمشكله انا شايف المدرب برضو مش كويس. مش كويس يعني. وشفنا كده قدام بي اس جي بالظبط. واكبر دليل على ان المدرب مش كويس حد شاف المتعه اللي حصلت بي جي وبايرن ماتش بس. ده ماتش كان يستحق يبقى فاينل على فكره. يعني انا مش احنا كده قلناها المره اللي فاتت. قلنا ان الاثنين اللي في السيمي فاينل اللي هيطلع فيهم لازم ياخد البطوله. بس انا خايف من سيناريوهات الكوره. تيجي تلاقي الاجل فوتبول في اخر الفاينل لا ارسنال. انا نعمل بيتنج على، انا بقول اتلتيكو مدريد هيكسب. اتلتيكو يا رب يا عم. على فكره I wouldn't mind. I would not mind. They deserve it. I think سيموني محتاج سيميوني. بس انا عارف
ان الكره بتنصف الفرق اللي هي اللي بتدافع دي. أيوة. في كره القدم اللي هي بتدافع أيوة. فيها دي، ايوه وهو بيعرف يدافع. ف انا كمدرب ماتش بايرن ميونخ وبي اس جي ده ما يعجبنيش بعد ما اخلص طبعا من المتفرجين. اي مدرب عايز ده معناها ان الدفاعين الاثنين مالتي. يا بالظبط بس لا، انتوا agree. شايفين مين يوصل للنهائي؟ لا بايرن، انا شايف بايرن. انا بصراحه هو الماتش جاي على ارض ماتش بايرن بايرن صعب في البي جي تعمل حاجه، بس بي جي فريق صعب. انا يعني هي 50-50 بس صراحة. 50-50 بس طب بايرن والناحيه بس الثانيه بايرن طب على أرضها. انا بقول اتلتيكو مدريد ممكن، مع ان بايرن الماتش هيتلعب. بص بايرن عملت ايه وبره ارضها، اما لما تيجي على ما الاليانز ارينا بتتحسبش بقى كده. صدقني بتفرق. ايوه بس مش للدرجات مش دي. ماشي، الدرجات دي. ما بالذات اختلفناش. مع بي جي. هقول لك بي اس جي هو هيبقى على الكوتش، الماتش ده هيبقى مع لا الكوتش. انريكي ملعب انريكي بي اس عامل جي ماتش صعب. ملعب بي اس جي صعب مش سهل. ما انا بقول لك كده، فان هو بايرن صعب عملت جدا. كده انا رحت الملعب ده برضه بجد؟ صعب. الاجواء عامله ازاي؟ حضرت ماتش هناك؟ حضرت ماتش في باريس سان جيرمان ايام دي ميسي؟ ماريا. ده من زمان قوي. دي ماريا وابراهيموفيتش وكافاني والفرقه دي. الحلوة دي. لا ما واو. لا انا هو استاد كبير واستاد يعني والجمهور فظيع. درجه بتاعتهم الثالثه دي بتاعتهم دي بتوصل لتحت. يا لهوي الصوت مالي الاستاد كله. لا انا نفسي اروح اطلع بس ماتش في الماتش اللي زي كده سان برنابيو. نوديك الفاينل ان شاء الله تتفرج على ارسنال وهي بتخسر. اهم حاجه ارسنال ما تكسبش اي بطوله الموسم ده وانا هبقى مبسوط ومتكيف. مش هيكسب. اهم حاجه ده عامل زي مع بيراميدز في الدوري المحلي. ايوه اي حاجه بس الاهلي ياخد كل حاجه ما عدا بس انا شايف الماتش بتاع اخر ماتش ده عشان الحلقه دي يعني هتخلص عشان اخر حاجه يعني هو باريس سان جيرمان وبايرن. شايف اللي هو 50-50 تمام. واعتقد ان الفرقتين الاثنين شافوا البهدله اللي حصلت فاعتقد مش هيهدوا شويه. الا اذا بقى بقول لك ايه متع الناس دي وانسى نص الملعب خالص. عشان ما كانش فيه نص ملعب ولا دفاع. الكره كانت بتروح من هنا في 30 ثانيه. والماتش هو متعه للمفرج بس لاي مثلا مدرب. واعتقد مدرب اسمه ايه بتاع البايرن اسمه ايه كامباني فينسنت كامباني هينزل بقى هيلعب المره يلعب بقى. قصدي مش هيكون في على الخط. عشان هو سسبندد ان ذا لاست جيم. فهمتك. انا كان شفت له لقاء مع انريكي بعد المباراه. قال له ايه رايك في الفرجه فوق؟ قال له اي هيت ات. انا شايف ملهاش لازمه عشان في كل الاحوال هم بيتصلوا لا ما في قانون جديد اتعمل. الماتش ده كان قاعد فيه جنبه 2 من الفيفا قاعدين جنبه بيراقبوه زي كأنه قاعد ما ينفعش يتكلم. ما ينفعش تكست مسج حتى ولا تليفونه في جيبه وقاعدين كأنه زي اللي مقبوض عليه. دي حاجه جديده فيفا عملتها عشان اللي بياخد سسبند ما تطلعش فوق وتعمل لي نفس الحاجه. كان عمال يفرك بايده طول المباراه. هيموت جاي. لا بس كان ماتش حلو. وشايف لويس دياس وهاري كين. لا هو الفرقه جامده. ولاد اوليسي برو انا ما اعرفش ده اوليسي ده ازاي تشيلسي والسيتي كان بيلعب في السيتي. لا كان في كريستال بالاس ولا كريستال بالاس. كريستال بالاس هو وكان ايزي كنت بتلخبط فيهم. كان اندر ريتد هو وايزي. لا بس اوليسي انا كنت بحبه حتى مع كريستال بالاس وكنت بتمنى ان ما كانش حد كان شايفه قوي منور كده. تشيلسي كانت عايزاه بس ما كانش منور قوي كده. دلوقتي نور قوي في بايرن. لا كامباني عامل ولويس دياز واللي غريب في كل ده ان كامباني كان بيلعب مع بيدرب بيرنلي قبل ما يروح هبطوا. بس هي الفكره كلها في ايه؟ انا بشوف المدرب سيستم ماشي برضه بيتعلم الاخطاء. ماشي بس انت يعني شوف الجرأة بتاعت بايرن ميونخ. تشوف ان مدرب جديد ماسك فرقه وهبط بالفرقه دي وتقول انا عايزك انت عشان تدرب اكبر فريق في المانيا. مش عارف انا مش عارف ازاي. وارني سلوت ماسك ليفربول دنيا ماشي يا معلم. مبروك عليك الماتش النهارده بتاع الزمالك. جميل يا شباب. هتتكرر تاني ان شاء الله. تتكرر تاني. مايكل بنشكرك ان انت جيت حضرت معانا الحلقه دي. تتكرر تاني ان شاء الله. وبس في عايزين نعمل ريلز بقى اللي احنا لا هو ده شغلك. هو ماليش دعوه. كفايه عليا الايديت. ونختم الحلقه مايكل. اتفضل يا مايكل كلمتين حلوين كده. يا ابو ثلاثه يا ابو ثلاثه.